الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد الأولانية كده إياك نعبد الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله ألف لام ميم ألف لام ميم ألف لام ميم ذلك الكتاب ولا ريب فيه ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك كتاب لا ريب فيه ذلك كتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب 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 لا ريب فيه هدى